مرحبا بكم في دار الكتاب. جدا سعيد بلقائكم. الكتاب ديال اليوم هناك إله مفروض يقراه المؤمن والملحد. علاش؟ لأنه كتاب مهم، كتبه واحد من أكبر فلاسفة الإلحاد، والسبب أنه كتبه كيشرح لنا كيفاش تحول من الإلحاد إلى الإيمان. أهلا بكم. أنتوني مواليد لندن 1923، مات في 2010، عاش 87 سنة. منين بدا كيفهم العالم ولا كيقرأ الحد، ولكن في الحقيقة هو الحد في سن مبكرة. الحد بالضبط السن ديالو 14 سنة. من أسباب الإلحاد ديالو باه كان قسيس، كان رجل دين، رجل ديال الكنيسة، وكان داك الحوارات ديالهم عمرهم باه ما قنعوا بأن هناك إله، بأن هناك حياة بعد الموت. فهو اختار الإلحاد منذ 14 سنة. كبر، مشى للعسكر في الحرب العالمية الثانية، وخدم في المخابرات الجوية، درس اللغة اليابانية في كلية الدراسات الشرقية والإفريقية، وبعد دخل جامعة أكسفورد تخصص فلسفة. وهذيك الجامعة بسبب واحد النادي وسط جامعة أكسفورد سميتو نادي سقراط، هو اللي غادي يعطيه الأدوات ديال مناظرة المؤمنين، ويكتب كتوبة في فلسفة الإلحاد كيقنع العالم بأن الخيار العقلي والمنطقي هو الإلحاد، وأن التدين وفكرة الإله هي تزوير ديال الحقيقة. أنتوني كتب 30 كتاب فلسفة الإلحاد، والأسلوب ديالها كان قوي وكان مقنع، هو بالفعل شرس. وعلى ذكر الشراسة، شنو هو العنوان الفرعي ديال الكتاب؟ الكتاب سميتو هناك إله، والعنوان الفرعي ديالو لتحت: كيف غير أشهر ملاحدة العالم أفكاره. وهذا كيشرح لك أن هذا الملحد هذا ماشي ملحد عادي، بل هو ملحد شرس. امتى كتب هذا الكتاب هذا؟ في 2007. كيشرح للملحدين كيفاش غير الأفكار ديالو من الإيمان إلى الإلحاد. امتى غادي آمن أنتوني بأن هناك إله؟ آمن في سنة 2004. إذن تسنى 3 سنين باش يكتب لنا هذا الكتاب هذا، ويشرح للملحدين والعالم كيفاش تحول وعلاش من الإلحاد إلى الإيمان. لقى مشكلة كبيرة مع الملاحدة أصلا، لأنهم ولاو كيتهموه بأنه حمق، وأنه مجنون، وأنه مرض بواحد المرض عقلي، وداك الشيء علاش تسوطاو ليه السلوكة ديال عقله وتحول من الإلحاد إلى الإيمان. وهذا الشيء علاش في هذا الكتاب هذا أنتوني كيهاجم الملحدين وتيبين الكذوب ديالهم على بعض العلماء كما غنشوفوا شي هنايا، وكينتقد النظريات ديالهم في الإلحاد، وكيفاش كيلويو العنق ديال العلم باش يخدم النظرة ديالهم للعالم بأن ليس هناك إله. الفلسفة ديال الإلحاد ديال أنتوني علاش كتعتمد؟ أولا هي فلسفة تحليلية كتحلل، وفلسفة الدليل. علاش؟ لأنه منين مشى لجامعة أكسفورد، وفي كلية الفلسفة ديال أكسفورد فيها نادي سقراط، وهذا نادي سقراط الشعار ديالو هو تبع الدليل في مادك، انت مع الدليل. هذا الشيء كله كيشرحه أنتوني في الكتاب ديالو. الفصل الاول ديال الكتاب سميتو انكاري للاله، كيشرح فيه كيفاش انه دوز 50 عام من حياته كلها الحاد، كتب فيها 30 كتاب كلها على فلسفة الإلحاد، وكيفاش دحض الحجة ديال المؤمنين بأن هناك إله وهناك آخرة. تشرح فيها كيفاش الإلحاد سن ديال 14 عام، كيفاش أن الورقة الأولى اللي كتبها سنة 1950 وسميتها علم اللاهوت والتزييف، كيشرح فيها كيفاش أنه ثارت الانتباه ليه وانتبهوا ليه العلماء والفلاسفة على أنه بالفعل واحد من أهم فلاسفة الإلحاد في القرن العشرين. وديك الورقة اللي كتبها في 1950 من أهم الورقات الفلسفية اللي كتعامل مع الدين واللاهوت والإلحاد، كانت ورقة قوية والحجاج ديالها قوية. الكتاب سميتو افتراض الإلحاد، كتبه في 1976. الفكرة الجوهرية ديالو هي أن منين كنتناقشوا مع المؤمن ولا الإنسان اللي كيآمن بالله كنفترضوا الإلحاد. الإلحاد هو الأساس. ولا بغيتي تقول لي بأن الإله كاين، أعطيني الدليل التجريبي، دليل اللي نجربوا نديه المختبر ونقول بالفعل عندك الصح. وإلا فأساس النقاش ديالنا وأساس الرؤية ديالنا للعالم أننا كنفترضوا الإلحاد حتى كيجي شي دليل كيقول لنا بأن الله موجود. كيشرح في هذا الفصل كذلك أن من أسباب الإلحاد ديالو أنه كينكر فكرة أن هناك حياة بعد الموت.
ومن أسباب الإلحاد ديالو هو الشر اللي كاين في العالم، الحروب، المجاعات، الظلم اللي كيشوفوا في هذه الدنيا هذه خلاته يشك في أن هناك إله. تيقول لك لو كان الله كان يحبس الظلم، يحبس المجاعات، يحبس الحروب، يحبس المأساة والأحزان والمعاناة ديال الإنسان في هذه الأرض. هذا من بعد كينتقل للفصل الآخر، كينتقل للفصل الاكتشاف الإله، وتيقول كيفاش اكتشفت بأن بالفعل هناك إله في سنة 2004. وتيقول أن 3 ديال العوامل هي اللي خلاته يتحول من الإلحاد الشرس إلى الإيمان الشرس. أول حاجة هي قوانين الطبيعة، قانون في الكيمياء، قانون في الفيزياء. تيقول من كتب القوانين؟ لأن ملي كيدير قانون كيكتبوا شي واحد كيقول لك ها القانون هكذا. إذن هاد القوانين اللي قوانين محكمة في الطبيعة وموجودة في الكيمياء، موجودة في الفيزياء، موجودة في البيولوجيا، موجودة في الكون، شكون اللي كتبها؟ هناك كاتب لهذا القانون الصارم اللي موجود في الطبيعة وموجود في الكون. وفي هذا الفصل هذا كيهضر على العلماء اللي استنتجوا بأن بالفعل هناك مصمم ذكي لهذا الكون، منهم نيوتن، منهم شرودنجر اللي خدا جائزة نوبل، منهم أينشتاين. وهنا كيهاجم الملحدين وكيهاجم دوكنز اللي كيكذب على أينشتاين. دوكنز كيقول لك أن أينشتاين مات ملحد، لكن أنتوني فلو في هذا الكتاب هذا كيقول دوكنز بأنه كذاب، وتيقول له بأن أينشتاين في النهاية ديالو كان تيقول أن هذا الكون وهذه الحياة وهذه المخلوقات كاين موراها واحد المصمم ذكي، كاين عقل ذكي غير محدود القدرة، هناك قدرة كبيرة لا متناهية، وهناك ذكاء مع إطلاق الزمان وإطلاق المكان. السبب الثاني اللي جعله يتحول من الإلحاد إلى الإيمان هو DNA. توني فلو مشى قرا جميع الكتب اللي كاينه مع DNA، وكيمشي للجامعات وكيمشي لكليات العلوم وكيجلس مع المتخصصين ديال DNA وكيتكلم معاهم وكيطرح أسئلة، فتعلم كل شيء على DNA. وقال لك نو، يستحيل يكون هذا الشيء عبث، يستحيل أن هذا DNA وهذا التعقيد ديالها وهذا التصميم المعقد والخلية وكيفاش كتقسم والحياة ديال الخلية مستحيل يكون هذا الشيء عبثي. وكيرد على الملحدين اللي كيقول لك أنه هذيك غير الحياة من العدم، الحياة انطلقت من العدم بتفاعلات كيميائية أعطتنا الخلية. قال لهم يستحيل يكون هذا الكلام صحيح لولا 3 ديال الحوايج. أولا الخلية عندها هدف، عندها مهمة. ثانيا تتوالد وتتكاثر. وثالثا الخلايا مبرمجة كيميائيا، هناك برنامج، هناك تصميم، هناك الكثير من الرياضيات، بزاف ديال الماط كاين وسط الخلية، والخلية صغيرة مجهرية وتشبه الخلية بمعمل وتعقيدات وحركات وتفاعلات. قال لهم لا، يستحيل أن هذا الشيء يكون عبثي. وتيحارب نظرية التوالد الذاتي ديال الملاحدة، تيقول لهم نو، هذه نظرية جوفاء ما كتجيب على حتى شي حاجة، هي نظرية فلسفية كتجاوب غير على لماذا، لكنها ما كتجاوبش على أهم سؤال اللي هو كيف. يستحيل هذا الشيء يكون عبثي، هناك عقل مصمم، هناك ذكاء. وهنا غادي يخرج بالنظرية الأخيرة أن هناك إله صمم هذا الشيء كله، هناك ذكاء متعالي، هناك عقل غير متناهي، قدرة لا حدود لها، هناك مصمم، كاين واحد دار ديزاين لهذا الكون هذا ووضع القوانين ديالو، ومن الخلية غادي ينطلق إلى الكون. وتيقول لك هذا الكون هذا لو ما كانش عنده تصميم دقيق وقوانين مضبوطة والكاتب ديالها كان عارف شنو كندير، هذا الكون هذا كان عنده احتمالين: إما كان غادي ينكمش على نفسه، يبدا يصغر وينكمش، أو لا كان غادي يصاب بالتضخم ويبدا يكبر. وهاد كلتا الحالتين يستحيل معها يكونوا مجرات وكواكب ونجوم. إن هناك خالق ذكي، هناك عقل كيضبط هذا الشيء كله، وضع كل شيء بحساب وبميزان دقيق علمي، ميزان عنده علاقة بالعلوم والرياضيات والفيزياء والكيمياء. يستحيل هذا الشيء يكون عبث. إذن هناك إله، هناك خالق، هناك ذكاء، هناك مصمم ذكي. أنتوني فلو في الكتاب ديالو هناك إله كيهضر بزاف على دوكنز، على هاريس وملحدين آخرين، وكيقول كيفاش أنهم غير حيت عندهم فكرة في عقلهم كيرفضوا الدليل. وواحد الحاجة مهمة غتكتشفوها في الكتاب، كيهضر كيفاش أن النظرية ديال الملحد كيخليه هي اللي تسيرو فيما يخص التعامل ديالو مع الدليل.
هو نداء، هذا الكتاب نداء الى الملحدين، تيقول لهم تعاملوا مع الدليل بدون ديك الافكار والنظريات اللي عندكم مسبقه على الدليل ذاته. وكيعطي مثال مثلا نظريه الكون، واش هو كون ابدي ولا كون عنده بدايه، وتيقول لهم غير حيت نتوما ما كتقبلوش كلمه البدايه، لان ملي كتقول الكون عنده بدايه فكتفترض ان هناك نهايه، إذن هناك إله هو اللي بدا تلك البداية، هو خالق البداية ومصمم البداية. فكيقول لهم غير حيت نتوما ما كتقبلوش هذه الفكرة هذه، داكشي علاش كترفضوا أن هناك بداية وكتقبلوا فكرة أن الكون أبدي هكا غير محطوط من قديم الزمان، هو أبدي، لأن فكرة أن الكون أبدي كترفض فكرة الإله. وكيهدر عن نظرية البيج بونغ وكيعتبرها بداية منطقية ديال نشأة الكون وولادة الكون. وهذا الشيء علاش هذا الكتاب هذا يفيد المؤمنين ويفيد الملحدين. يفيد المؤمنين كيزيد يقويهم وكيعطيهم ترسانة في يديهم يناقشوا بها الملحدين، ويفيد الملحدين كيبين لهم فين هما غالطين، شنو هو الغلط. وحتى داك الغطرسة والغرور ديال الملحد كيهرس هذا الكاتب هذا بهذا الكتاب هذا، لأنه فيلسوف كبير دوز حياته كلها في الإلحاد، كتب 30 كتاب. فإلا كتب هذا الكتاب هذا لأنه عنده ما يقول، إنه كيروي لنا القصة وكيشرح لنا كيفاش ننطلق من الإلحاد إلى الإيمان. فهو كتاب قوي للطرفين، لا المؤمنين ولا الملحدين. أخيرا بغيت نقول واحد الفكرة مهمة. ملي كنبحث على هذا الكتاب هذا قريته من الغلاف للغلاف، مشيت كنبحث عليه، لقيت بزاف ديال المسلمين كيقولوا أنه أسلم، كيقول الحمد لله لقد أصبح مسلم. أنتوني عمره ما أسلم، يعني ما قالش لا إله إلا الله محمد رسول الله، لم ينطق بالشهادة. أنتوني آمن غير بالإله، فهو آمن بأن هناك إله، لكن عمره ما أسلم. بالعكس هو كينتقد الأديان. أنتوني ربوبي كيآمن بأن هناك إله مرادشي، لكنه عمره ما دخل في تشديد لا اليهودية ولا المسيحية ولا الإسلام، فهو لم يسلم. فالكتاب كنصح به بزاف يكون عندك في المكتبة ديالك، تحطو عندك، يكون جزء من الكتب اللي عندك، لأنه كتاب قوي في المجال ديالو، كتبه واحد من أهم الفلاسفة ديال القرن العشرين، فهو إضافة ممتازة لعقلك والمكتبة ديالك، وكنصح بالقراءة ديالو. كنشكركم على المتابعة، كان معكم عبد اللطيف، إلى الحلقة المقبلة من حلقات دار الكتاب والسينما.